بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا وجزاء بما صبروا وجزاء بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا
ويطاف عليهم بآنية من فضة ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وحلوا